أوكي، هذه لا فيديو الأخرى ديال تتمة الحالات. حنا في الحالة B. في الحالة B غادي نديرو le mode subjonctif ou le mode infinitif. Dans le cas A, on a fini le mode indicatif et le mode conditionnel. وهنا في B غادي نديرو الsubjonctif والinfinitif. غنشوفو شنو هي الأدوات اللي غتسمح ليا أننا نربطو واحد لا principale مع واحد لا subordonnée ديال الريزولتا ديال النتيجة بأدوات أخرين ولكن بالsubjonctif هنا إذا لاحظتو. داكوغ subjonctif. وهنا بالinfinitif. دو مود. دونك غادي نشوفو عاوتاني سي طابي ميشون. شنو هي النتيجة؟ النتيجة ديال أنه قبيح on ne veut pas l'aimer، منقدروش نحبوه. اوكي، الوغ هاد ميشون هي السبب ديال هاد النتيجة. غادي ناخدوها عاوتاني نحطوها في الوسط كأداة. اوكي، أو الوسط ديال الأداة. الأدوات اللي غيسمحو ليا نحطو هاد ميشون وغنحصلو على السبجونكتيف مبقاش تيلمون سي أوتون، ولا تعدي أسي مع تخو. الناس اللي مشاو للمانيوال غادي تلقاو أسي تخو. اوكي، الوغ سيت هوم إيت أسي ميشون. وهنا ماشي كو، غتولي بوغ كو. Pour que, en, le subjonctif du verbe pouvoir, غادي يولي puisse. Cet homme est assez méchant pour qu'on puisse l'aimer. هاد الراجل قبيح بزاف لدرجة نحملوه. أو يعني بالنسبة للعربية ما نحملوش، لكن بالنسبة للفرنسي شنو كيطرى لهادي اللي حطيت en rouge. بالنسبة ل assez pour que و trop pour que ضروري في النتيجة كنديرو العكس ديالها ملي كنربطوها. اوكي، ملي كنربطوها مع لا برينسيبال كنديرو العكس ديالها. Et on obtient cet homme est assez méchant pour qu'on puisse l'aimer. ما تنساوش واحد المسألة، ضروري يكون عندي دو سوجي ديفيرون، جوج فاعلات مختلفين باش نستعملو assez pour que و trop pour que. حيت كون كانت عندي نفس الفاعل بالنسبة ليهم جوج ما غنستعملوش هادو، غنستعملو المرادفات ديالهم هما اللي غنشوفو من بعد. دونك عقلو، عندي cet homme هو الفاعل الأولاني و on هو الفاعل الثاني مختلفين، إذا كنحتفظو بيهم بجوج، كنستعملوهم بجوج. وكنستعملو هاديك لادجيكتيف اللي هي مسؤولة على لو ريزولتا كنحطوها الوسط ديال سي بور كو ولا ترو بور كو، وكنحطو النتيجة من بعد. ولكن هاد النتيجة كيف كانت هنا كيف ما كانت هنا كنديرو العكس ديالها ملي كنربطوه. on ne peut pas l'aimer حطينا هنا on puisse l'aimer. ولكن علاش؟ لأنها تخو ميشون، قبيح بزاف، بحال درتي نو با. قبيح بزاف باش يقد يكون أو باش نحبوه، يعني ميمكنناش نحبوه tout simplement. il y en aura حيت عندي هنايا assez pour que autre pour que. لو أنني رديتكم أوكي قبل ما نردكم سميت هاد بارتي هادي سميتها proposition جملة سيبوردوني ثانوية سيركونستانسيال ظرفية ديال لا كونسيكونس النتيجة. علاش سميناها سيركونستانسيال وهنا غنسميوها انفينيتيف؟ أنا غنردكم لهنايا، نردكم لا ديفينيسيون. هنايا شنو كنا قلنا؟ قلنا أن هاد لا سيركونستانسيال دو كونسيكونس كندخلوها بلوكيسيون كونجونكتيف دو سيبورديناسيون، يعني كتنتهي بكو ضروري. عاد الأداة أخرى مثلا، المهم خاصها تكون فيها كو في لافان باش نقدو نسميوها سيبوردوني سيركونستانسيال. ولكن الأخرى ما غتكونش فيها كو، غتكون فيها إما دو يا إما المهم بريبوزيسيون كنسموها لوكيسيون بريبوزيتيف. ملي كنستعملوها ما كتوليش عندنا لا سيركونستانسيال ديال لا كونسيكونس ولكن لا سيبوردوني انفينيتيف. سيبوردوني انفينيتيف دو كونسيكونس. علاش؟ لأن الأداة اللي دخلنا بها النتيجة ما بقاش لوكيسيون كونجونكتيف وإنما لوكيسيون بريبوزيتيف. أنا دابا غنرجع بكم عاوتاني لفين كنا. ها هي فين كنا قبل باردون. يا رب. اوكي، فدا بزاف. هادي دونك باش تكون عندي بروبوزيسيون سيبوردوني سيركونستانسيال كونسيكونس ما تنساوش خاصني فيها دو سوجي ديفيرون باش نقدر نحافظ بهم بجوج، وغتكون عندي بوغ كو. إلا لاحظتو لا فون فيها كو، دونك هادي غتسمى سيركونستانسيال كونسيكونس. اشنو غيطرى لو اننا عندنا نفس الفاعل؟ دابا في بي دو انا اخترت لكم نفس الاولى، سي طامي ميشون، هاد الراجل خبيث قبيح وهو نيت. il n'a pas d'amis ou de bons amis، ما عندوش اصدقاء زوينين. حيت اصلا شي واحد خبيث النتيجه ديال الخبث ديالو هي ان ما يكونش عنده اصدقاء زوينين. اوكي، دابا شنو غيطرا؟ شوفوا مزيان، ما بقاش بوغ كو. بوغ كو غترجع بوغ فقط،
وهادو راهما نيت assez. اوكي كنحتفظوا بهم. وميشون كنحتفظوا بها. cet homme est assez méchant pour شوفوا ما حد عندي هاد cet homme نفسه اللي كاين هنا ما غنستعملو جوج المرات بحال قلنا هنا اكس y بالنسبه للفيرب وهنا اكس والفيرب الاخر هي زاد كنحتفظوش ب اكس دو فوا كنحتفظو بها مره واحده كنديرو y بلس زاد وهاد بلس هي الاداه اللي غنستعملو هنا هاد القاعده الرياضيه غتستعمل هنا وغادي ما غنحتفظوش بالثانيه غنعملو بها نستعملو سيتام اون سول فوا ها هي سيتام يا سي ميشون بوغ شنو كيطرا ملي كنعملو لو سوجي حيت نفسو باش ما يتعاودش كنديرو غير بوغ ما بقاتش بوغ كو كنستعملو بوغ وحيت درناها بوغ شنو كيطرا عاوتاني غادي نحيدو نو با حيت قلنا قبيلات كنديرو العكس ديال النتيجة ملي كنربطوها اوكي كنحيدو هاد نو با كيبقى ليا لو فيرب هاد لو فيرب هذا علاش خاصو يبقى في الانفينيتيف علاش خاصني ما نصرفوش حيت تلاقى ديريكتومون مع لا بريبوزيسيون كاين واحد القاعده من غير هادشي كامل اللي كنديرو واحد القاعده كتقول لك ان لو فيرب سو ميت à l'infinitif في جوج حالات quand il y a deux verbes le premier se conjugue le deuxième se met à l'infinitif هادشي قريتو في الابتدائيه أو le verbe est précédé d'une préposition. Le nous qui a une préposition. هاهي كاينة pour donc هاد le verbe a au présent ما يمكنش يبقى في البريزون خاصو ضروري يرجع في l'infinitif. دابا شنو عندنا هنا pour avoir de bons amis ما بقاتش عندي circonstanciel علاش لأن لا لوكيسيون اللي استعملناها c'est une locution prépositive حيت عندي هنا préposition ما عنديش conjonction de subordination. هذه كتسمى لوكيسيون كونجونكتيف وكتعطي سيركونستانسيال كيما شفنا في لا ديفينيسيون الاولى التعريف وهنا اسي بور ولا ترو بور كتسمى لوكيسيون بريبوزيتيف حيت كتنتهي بلا بريبوزيسيون وكتعطينا ديريكتومون حيت كنعملو بالفاعل هاد بور كتكون اون كونتاكت كتكون في علاقه ديريكت مع داك لو فيرب اللي كنصرف كيرجع على انفينيتيف وهذه دونك من هنا غنسميوها بروبوزيسيون سيبوردوني ماشي سيركونستانسيال كنسميوها انفينيتيف دو كونسيبت هاد الحالة ديال الانفينيتيف راه شفناها ديجا في لاكوز ها هي عاوتاني في لا كونسيبت هادي هي الحالة ديال بي عندنا فيها سبجونكتيف وعندنا فيها انفينيتيف نعاود ما كنستعملوش فيها ديك سي كو تيلمون كو طون كو لي شفنا قبيلات ماشي دان تيل دون تيل و دو تيل كو داكوغ كنستعملو فيها ا سي بور كو ترو بور كو ولا ا سي بور و ترو بور اللي كيعطينا ا سي بور ترو بور هي لو ميم سوجي حيت كنعملو لو سوجي وكنحتفظو لو فيرب كنديرو في الانفينيتيف واللي كيعطيني ا سي بور كو و ترو بور كو هو ان عندنا جوج فاعلات ميمكنش نغبرو الثاني حيت مختلف على الاولاني دونك ميمكناش نعملو comprenez يلا ندوزو للحالة الأخرى